أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فضائل درود تاج خاص اس درود شریف کے بے شمار ہیں۔ احاطہ ان کا اس مختصر جگہ میں نہایت ہی دشوار مشکل ہے، مگر یہاں بفجوا ما لا یدرا کا کلو لا یدرا کا کلو برسبیل اجاز تھوڑا بیان ہوتا ہے۔ مجملہ ان کے عمدہ تربات یہ کہ اگر کوئی شخص زیارت جمال بے مثال حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی آرزو جان و مال سے رکھتا ہو تو عروج ماہ میں شب جمعہ کو بعد فراغت نماز عشاء کے باوضو رخ جامہ پاک خوشبودار پہن کر 170 بار اس درود شریف مکرم کو پڑھ کر سو رہے 11 راتیں اسی طرح پڑھے، انشاءاللہ تعالی شرف زیارت بابرکت سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے مشرف ہوگا، اور واسطے صفائی قلب کے ہر روز بعد نماز صبح کے 7 مرتبہ ورد ہوگا، اور بعد نماز عصر کے 3 مرتبہ، اور بعد نماز عشاء کے 3 بار ورد رکھے، اور واسطے دفع سحر و عصیب جن اور شیاطین اور وبا اور فساد تیچت کے اور جو مرض ان کے سوا ہو گیا 11 مرتبہ پڑھ کر دم کرے، اور واسطے کشش رزق کے 7 بار بعد نماز صبح کے ہمیشہ وظیفہ رکھے، اور واسطے بانج عورت کے 21 خرموں پر 7 بار دم کرے، اور ہر روز ایک خرمہ اس کو کھلا دے، پھر بعد غسل و طہارت ہے اس کے اس سے ہم بستر ہوئے، خدا کے فضل سے فرزند صالح پیدا ہوگا، اور اگر حاملہ کو کچھ خلل ظاہر ہو تو 7 دن تک 7 مرتبہ متواتر پانی پر دم کر پلاوے۔ آمین ثم آمین۔ درود تاج 7 دفعہ پڑھ رہا ہوں، اللہ پاک مجھے صحیح پڑھنے کی توفیق دے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد صاحب التاج والمراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والکاتب والمرد والعلم اسمع مکتوبا مرفوعا مشفوعا منکوشا فی لوح والقلم سید العرب والعجم جسمہ مقدس معطر مطار منور فی البیت والحرم شمس دعا بدر الدجا سرو اللہ نور اللہ کافران ظالم من شمس بالمنصب الجود والکرم صاحب الجود والکرم واللہ عاصم جبریل خاتم والبراق مرکب والمراج سفر وسدرۃ المنتہى مقام وقف قوسین مطلوب والمقصود موجود سید المرسلین والمطلوب مقصود والمقصود موجود سید المرسلین خاتم النبیین شفیع المذنبین انیس الغربین رحمت للعالمین راحت العاشقین امراض المشتاقین شمس العارفین اسراج السالکین مصباح المقربین محب الفقراء والغرباء والمساکین
سيد ساقنا النبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين سابق وقوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولى ثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون من نور جماله صلوا عليه وآله وصحبه وسلموا تسليما درود تاج صحیح پڑھنے کی توفیق دے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمراج والبراق والألم دافع البلاء والوباء والكاتب والمرد والألم يسمع مكتوبا مرفوعا مشفوعا منكوشا في لوح والقلم سيد الأرض والأجم جسمه مقدس معطر مطار منور في البيت والحرم شمس الدعاء بدر الدجى سرب الله نور الله كافنا نزال نمن من شمس بالمنصب الجود والكرم صاحب الجود والكرم والله عاصم جبريل خاتمه والبراق مركبه والمراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمقصود موجوده سيد المرسلين والمطلوب مقصود والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغربين رحمة للعالمين راحة العاشقين أمراض المشتاقين شمس العارفين أسراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد ساقنا النبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين سابق وقوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولى ثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون من نور جماله صلوا عليه وآله وصحبه وسلموا تسليما درود تاج باق مجھے صحیح پڑھنے کی توفیق دے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمراج والبراق والألم دافع البلاء والوباء والكاتب والمرد والألم يسمع مكتوبا مرفوعا مشفوعا منكوشا في لوح والقلم سيد الأرض والأجم جسمه مقدس معطر مطار منور في البيت والحرم شمس الدعاء بدر الدجى سرب الله نور الله كافنا نزال نمن من شمس بالمنصب الجود والكرم صاحب الجود والكرم والله عاصم جبريل خاتمه والبراق مركبه والمراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمقصود موجوده سيد المرسلين والمطلوب مقصود والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغربين رحمة للعالمين راحة العاشقين أمراض المشتاقين شمس العارفين أسراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد ساقنا النبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين سابق وقوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولى ثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله
يا أيها المشتاقون من نور جماله صلوا عليه وآله وصحبه وسلموا تسليما التاج والمراج والبراق والألمداء في البلاء والوباء والكاتب والمرد والألم يسمع مكتوبا مرفوعا مشفوعا منكوشا في لوح والقلم سيد الأرض والأجم جسمه مقدس معطر مطار منور في البيت والحرم شمس الدعاء بدر الدجى سرب الله نور الله كافنا نزال نمن من شمس بالمنصب الجود والكرم صاحب الجود والكرم والله عاصم جبريل خاتمه والبراق مركبه والمراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمقصود موجود سيد المرسلين والمطلوب مقصود والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغربين رحمة للعالمين راحة العاشقين أمراض المستقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد ساقل النبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين سابقا وقوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولى ثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون من نور جماله صلوا عليه وآله وصحبه وسلموا تسليما درود تاج 7 दफा पढ़ रहा हूँ अल्लाह पाक मुझे सही पढ़ने की तौफीक दे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन साहिबित ताज वल मिराज वल बुराक वल अलम दाफिल बलाई वल वबाई वल कातिब वल मर्द वल अलम यस्मा मक्तूबन मरफूअन मशफूअन मंकूशन फी लौह वल कलम सय्यदिल अरब वल अजम जिस्मो मुक़द्दस मुअत्तर मतार मुनव्वर फिल बैत वल हरम शम्स दुआ बद्र दिजा सरबुल्लाह नूरुल्लाह काफना नज़ाल नमन मिन शम्स बिल मनसब जुद वल करम साहिब जुद वल करम अल्लाहु आसमा जिब्रील खातिमु वल बुराक मरकबु वल मिराज सफरु व सिदरतुल मुंतहा मकामु व कब हुसैन मतलूबु वल मक़सूद मौजूदु सय्यदुल मुरसलीन والمطلوب مقصود والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغربين رحمة للعالمين راحة العاشقين أمراض المستقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد ساقل النبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين سابقا وقوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولى ثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون من نور جماله صلوا عليه وآله وصحبه وسلموا تسليما خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغربين رحمة للعالمين راحة العاشقين أمراض المستقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين
سيد ساقنا النبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين سابقا وقوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا مولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون من نور جماله صلوا عليه وآله وصحبه وسلموا تسليما